ربنا
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بسم الله سبحان الله سبحان الله. ما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا وسبحوا بكرة وأصيلا. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه تحيتهم يوم يلقونه سلام.
भाई साहब क्या बात, सुभान अल्लाह। تحيتهم
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا أحسن تقويم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق
الله